يا مرحبا ترحيب حشمه ومقدار، يا مرحبا وعداد هم على الأمطار، ويا مرحبا مليار يقفاه مليار بهل الوفا والطيب واهل المهابة، بهل الوفا والطيب واهل المهابة. هلا مرحبا هل حياكم الله يا زحول الشحم والبن والعود والهيل، واللي حضر في حفلنا مرحبا با، واللي حضر في حفلنا مرحبا با. حياكم الله يا شيوخ القبيلة وأهل السعادة والشيوخ الفضيلة، والله يجمعنا مع أهل الجميلة، والمعذرة ضيوفنا والقرابة، والمعذرة ضيوفنا والقرابة. حياكم الله مرحبا والف ترحيب، باللي حضر مليون يا مرحبا به. حياكم الله مرحبا قدمتها عن عزو ديب النيابة، الفنا لا يا ضيف عند المعازيم، قدمتها عن عزو ديب النيابة. أمجادنا موروث ما هو مطالب، عز الصديق وريثة القرابة. أمجادنا مرحبا ترحب انت ورقص الود واضية وطيبة من جودها، واضية وطيبة من جودها. مرحبا ترحب وبلا قيود والنفوس الطيبة مقصودها، والنفوس الطيبة مقصودها. مرحبا ترحب مثل الورود من بساتين تفوح ورودها، من بساتين تفوح ورودها. ومرحبا ترحب دايم تزود يوم جود الناس مما جودها، يوم جود الناس مما جودها. ومرحبا ترحب ترقى سنود من كرمها ما تضيق حدودها، من كرمها ما تضيق حدودها. مرحبا ترحب ترقى سنود واضية وطيبة من جودها، واضية وطيبة من جودها. مرحبا ترحب
حبت وبلا قيود، والنفوس الطيبة مقصودها، والنفوس الطيبة مقصودها. مرحبا ترحبت مثل الورود، من بساتين تفوح ورودها، من بساتين تفوح ورودها. ومرحبا ترحبت دايم تزود، يوم جود الناس من ما جودها، يوم جود الناس من ما جودها. ومرحبا ترحبت ترقى سنود، من كرمها ما تضيق حدودها، من كرمها ما تضيق حدودها. يا مرحبا ترحيب حشمه ومقدار، يا مرحبا وعداده ما لا الأمطار، ويا مرحبا مليار يقفاه مليار، بل الوفا والطيب واهل المهابة، بل الوفا والطيب واهل المهابة. هلا مرحبا هل حياكم الله يا زحول الشحم والبن والعود والهيل، واللي حضر في حفلنا مرحبا با، واللي حضر في حفلنا مرحبا با. حياكم الله يا شيوخ القبيلة وأهل السعادة والشيوخ الفضيلة، والله يجننا مع أهل الجميلة، والمعذرة يا ضيوفنا والقرابة، والمعذرة يا ضيوفنا والقرابة. والله مرحبا والف ترحيب، باللي حضر مليون يا مرحبا به، حياكم الله اللي حضر مليون يا مرحبا به. ألفنا لا يا ضيف عند المعازيب، قدمتها عن عزوتي بالنيابة، ألفنا لا يا ضيف عند المعازيب، قدمتها عن عزوتي بالنيابة. أمجادنا موروث ما هو مطالب، عز الصديق وريثة القرابة. أمجادنا مرحبا ترحب تنترقى سنود، مرحبا ترحب تنترقى سنود، واضية والطيبة من جودها، واضية مرحبا ترحبة وبلا قيود، والنفوس الطيبة مقصودها، والنفوس الطيبة مقصودها. مرحبا ترحبة مثل الورود، من بساتين تفوح ورودها، من بساتين تفوح ورودها. ومرحبا ترحبة دايم تزود، يوم
الناس مما جودها يوم جود الناس مما جودها وما رحبات رحبت ترقى سنود من كرمها ما تضيق حدودها من كرمها ما تضيق حدودها مرحبا ترحب ترقى سنود واضية وطيبة من جودها واضية وطيبة من جودها مرحبا ترحب وبلا قيود والنفوس الطيبة مقصودها والنفوس الطيبة مقصودها مرحبا ترحب مثل الورود من بساتين تفوح ورودها من بساتين تفوح ورودها مرحبا ترحب دايم تزود يوم جود الناس مما جودها يوم جود الناس مما جودها ومرحبا ترحب ترقى سنود من كرمها ما تضيق حدودها من كرمها ما تضيق حدودها بسم الله الواحد عظيم الشاني الملك ملكه مخزي الشيطاني يالله في سترك وفي غفرانك وفي سمعة نفرح بها الصدقاني يا هاجسي مال التوتر داعي مالي عذر من جدي وعماني اعجل علي بالبيوت الجزلة اللي تنومس بين ذا والثاني الحفل غالي والضيف غالي وضيفان عميت انهم ضيفاني يا مرحبا ترحيب محسوبة ترحيب التقدير والصفطاني ويا مرحبا ترحيب منشورة عد السنين وعد نجم باني ويا مرحبا ترحيب من قلبي يقولها قدام نطق لساني يا مرحبا ترحيب محسوبة ترحيب التقدير والصفطاني ويا مرحبا ترحيب منشورة عد السنين وعد نجم باني ويا مرحبا ترحيب من قلبي يقولها قدام نطق لساني العود الأزرق والشحم والدلة في مجلس مدنسه جباني عند الشجيع الجر الهيابي في حزة يحمونها الشجعاني بيته الهربين الفرعي المدهل مصد ضيوف البيباني رمز الشهامة وهو والفزعة أبو محمد سيفنا شماني رمز الشهامة والوفا والفزعة أبو محمد سيفنا شماني يا ذخر عودة رهين ومسنا طويل يمنا من طول يماني جدي ولي حق افتخر في جدي وانا على عمد حلق وشفقاني يا ذخر عودة رهين ومسنا طويل يمنا من طول يماني جدي ولي حق افتخر في جدي وانا على عمد حلق وشفقاني يطرد لسان يوم عد فعوله لقد قوضي فعل البرهاني مال الشدايد غير رجل الشدة اللي يرجح كفكة الميزاني شرواك يا جدي زبون الهيه يا ذخر عرض يضم العدواني مال الشدايد غير رجل الشدة اللي يرجح كفكة الميزاني شرواك يا جدي زبون الهيه يا ذخر عرض يضم العدواني يجعل عود مخرك للجنة والله يدمح له بغفراني ومبروك يا محمد عريب المنسب تستاهل التكريم والعرفاني ومبروك يا محمد عريب المنسب تستاهل التكريم والعرفاني وانت خواك عزعة معروفة امسند راسك على العتباني وانت خواك عزعة معروفة امسند راسك على العتباني اهل الفخر واهل الكرم والهيبة واهل البيوت اللي على اساساني يشهد لهم تاريخهم وينومس في الحاضر وفي ماضي الازماني والرتبة اللي لجلك لتكريمك ما جت على كتفك اذا مجاني الا بعد جهد بذلته وانتج الى الالام رتاب خسران وانت خواك عزعة معروفة امسند راسك على العتباني اهل الفخر واهل
والكرم والهيبة وأهل البيوت اللي على شيشاني يشهد لهم تاريخ أخوي نومس في الحاضر وفي ماضي يا زماني والرتبة اللي لجلك لتكريمك ما جت على كتفك كذا مجاني إلا بعد جهده بذلته وانتج وإلى الألام وانت فسران. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جليل النعم باعث الهمم ذو الجود والكرم. الحمد لله ما اهتدى قلب وانشرح وما عم فينا سرور وفرح. الحمد لله ما ارتفع نور الحق وظهر وما تراجع الباطل وتقهقر وما سال نبع ماء وتفجر وما طلع صبح وأسفر. وصلاة وسلاما طيبين مباركين على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر وعلى آله وصحابته خير أهل ومعشر، صلاة وسلاما إلى يوم البعث والمحشر. أما بعد، ضيوفنا الكرام، نحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها تحمل مسكا وريحانا وتحمل في طياتها حبا ووفاء. تحية أهل الجنة
يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، يطيب لنا في هذه الليلة المباركة التي جمعت هذه الوجوه الطيبة أن نرحب بكم أجمل ترحيب في هذه المناسبة المتواضعة. فأهلا وسهلا بكم حضورنا الكريم، ومرحبا بكم أيها الضيوف ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا. ونقول لكم نزلتم أهلا ووطأتم سهلا، أهلا بكم، حل الضياء بحلكم، والبدر أمسى مشرقا بقدومكم. ضيوفنا الكرام، أيها الحفل الكريم، ثمار حفلنا متنوعة، وكلنا أمل أن نوفق في تقديم ما ينال القبول والاستحسان، راجين من الله التوفيق والسداد. أول فقراتنا آيات عطرات من الذكر الحكيم، يتلوها عبد الله بن سعد الشلوي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو ملك، هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن، السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. وأما الآن مع كلمة ترحيبية بهذه المناسبة يلقيها الشيخ مريزيق بن مناح الشلوي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلنا من خير أمة أخرجت للأنام، والصلاة والسلام على خير الأنام وخاتم الأنبياء الكرام، وبعد، فحياكم الله ضيوفنا الأفاضل وحضورنا الكرام، حياكم الله ومرحبا بكم أجمل ترحيب وأكمله. وإنها لسعادة أن نجتمع وإياكم في هذا المساء في هذه المناسبة المتواضعة. أقول بأنها مناسبتان وأنها فرحتان: مناسبة تخرج ابننا الشاب محمد بن سعد، وفقه الله سبحانه وتعالى لما يحبه ويرضاه، وسدده ووفقه في جميع أعماله، وفرحة لذويه بتخرجه وبتعيينه رجلاً من رجال الأمن. والمناسبة الأخرى والفرحة الأخرى هو حضور هذه الوجوه الطيبة الكريمة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذه الوجوه من أهل الجنة، وأن يحرم هذه الوجوه الطيبة المباركة على النار. إننا سعداء بهذا الحضور. لو أننا أردنا أن نعزم وأن نكرم البعض منكم لربما لم تتهيأ الفرصة في ذلك،
ولكن الله جل وعلا شاء فجمع هذه الوجوه على المحبة والإخاء والتواد والرفقة، جمعها جل وعلا لتآلفها. فإن الرسول صلوات الله وسلامه عليه يقول: الأرواح جنود مجندة، ما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. فجمع هذه الوجوه الطيبة المباركة في هذه المناسبة تشريف لنا وفرصة قد لا تعوض، بأن نكرم هذه الوجوه الطيبة، نكرم هذه الوجوه الطيبة بما تفعله من جود وكرم لأمثالنا. فنرحب بكم أجمل ترحيب. ولي كلمة خاصة للشباب، شباب الأمة، رجال الغد، عدة المجتمع. هؤلاء الشباب نرجو الله سبحانه وتعالى أن يصلحهم وأن يوفقهم لكل خير، وأن يجعلهم عدة صالحة نافعة لذويهم ولمجتمعهم ولأوطانهم. إننا نعلق على شبابنا آمالا عظيمة وهم يسمعون الآن، نريد منهم رجالا يقومون بواجب الطاعة لله رب العالمين، ويقومون بواجب الوطن وما يحتمه عليهم من حمايته ومن رعاية أمنه. فإننا جميعا مؤتمنون على أمن هذه البلاد. هؤلاء الشباب نريد منهم علو وهمة، فإن القول المأثور: بلوغ القمة لا يكون إلا لعالي الهمة. وعلو الهمة وسمو المطالب هي من كمال العقل ومن رجاحته ومن جد واجتهاد الشخص ومن نبوغه، هي علامة على النبوغ ودليل على التفوق وعلى كمال الرجولة. فإننا نؤمل من شبابنا أن يكونوا أصحاب همم عالية ومطالب سامية. لا نريد منهم أن يرضوا بالأسهل من التعليم ولا بالأدنى من الوظائف والمناصب، بل نريد منهم علو همة يتطلعون بها إلى تحصيل العلم النافع، إلى تحقيق الدرجات العليا من التعليم، وإلى الترقي في الوظائف والمناصب الطيبة. فنسأل الله سبحانه وتعالى لهم الصلاح. اللهم إنا نسألك صلاح شبابنا، اللهم اجعلهم شبابا صالحين نافعين طائعين لك أولا يا ذا الجلال والإكرام، نافعين لأهليهم ولمجتمعهم ولأوطانهم. أكرر الترحيب بهذا الجمع المبارك، ضيوفنا الأفاضل، ونشكرهم شكرا عظيما على إجابة الدعوة وعلى تكبد المشاق حتى أتوا إلى هذا المحفل، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يثيبهم على ذلك. ونكرر ترحيبنا بالجميع، ونسأله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لطاعته وأن يؤلف بين قلوبنا، إنه جواد كريم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. ضيوفنا الكرام، أيها الحفل الكريم، يا مرحبا ترحيبة محسوبة، ترحيبة التقدير والصفطاني، ويا مرحبا ترحيبة منشورة، عد السنين وعد نجم باني. الآن مع قصيدة ترحيبية بهذه المناسبة يلقيها سعد بن عواض بن مسفر الشلوي. بسم الله الواحد عظيم الشاني، الملك ملكه مخزي الشيطاني، يا الله في سترك وفي غفرانك وفي سمعة نفرح بها الصدقاني، يا هاجسي مال التوتر داعي، مالي عذر من جدي وعماني، اعجل علي بالبيوت الجزلة اللي تنومس بين ذا والثاني،
الحفل غالي والمضيف غالي وضيفان عمي تنهم ضيفاني يا مرحبا ترحيب تم محسوبة ترحيب التقدير والصفطاني ويا مرحبا ترحيب تم منشورة عد السنين وعد نجم باني ويا مرحبا ترحيب تم من قلبي يقولها قدام نطق لساني يا مرحبا ترحيب تم محسوبة ترحيب التقدير والصفطاني ويا مرحبا ترحيب تم منشورة عد السنين وعد نجم باني ويا مرحبا ترحيب تم من قلبي يقولها قدام نطق لساني العود الأزرق والشحم والدلة في مجلس ما دنسه جاباني عند الشجيع مجري الهيابي في حزة يحمونها الشجعاني بيته الذربين الفعاي المدهل مصك دون ضيوفه البيباني رمز الشهامة والوفا والفزعة أبو محمد سيفنا شاماني رمز الشهامة والوفا والفزعة أبو محمد سيفنا شاماني يا ذخر عود ذترهين ومسنا طويل يمنا من طوال أيماني جدي ولي حق افتخر في جدي وأنا على مدح الكفوش أفقاني يا ذخر عود ذترهين ومسنا طويل يمنا من طوال أيماني جدي ولي حق افتخر في جدي وانا على مدح الكفوش افقاني يطلج لساني يوم عد فعوله لقلت قولي فعله البرهاني مال الشدايد غير رجل الشده اللي يرجح كفه الميزاني شرواك يا جدي زبون الهيه يا ذخر عود يلطم العدواني مال الشدايد غير رجل الشده اللي يرجح كفة الميزاني شرواك يا جدي زبون الهية يا ذخر عود يلطم العدواني يجعل عود مخرك للجنة والله يدمح ذنبه بغفراني ومبروك يا محمد عريب المنسب تستاهل التكريم والعرفاني وانت ومبروك يا محمد عريب المنسب تستاهل التكريم والعرفاني وانت خوالك عزوة معروفة امسند الراسك على العتباني وانت خوالك عزوة معروفة امسند الراسك على العتباني اهل الفخر واهل الكرم والهيبة واهل البيوت اللي على سيساني يشهد لهم تاريخهم وينومس في الحاضر وفي ماضي الازماني والرتبة اللي لجلها تكريمك ما جت على كتفك كذا مجاني إلا بعد جهد بذلته وانتج وإلى الأمام ولا انتهى بخسراني والسلام عليكم.